إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أهل الإحسان. أهل الإحسان. أهل الإحسان. إعداد الصادق عمار. دعني يا عدي، أرجوك، أهكذا تفعل بأختك؟ هذه المرة لن أغفر لك. لقد أمعنت في سوء أفعالك وتماديت فيما لا نحتمل. عدي، ثب إلى رشدك ولا تظلمني، فما فعلت ما يخجلكم أو يدنس عرضي. إلى متى تستمرين في الإسراف وتبديد ما في يديك؟ لم تبقي على شيء. أهدرت مال أبيك ثم مالك، وغدا تتلفين مال زوجك. لا بد لك من عقاب يردعك. يا أخي أرجوك دع يدي فأنت تؤلمني. تكلم يا معاذ، لماذا تصمت؟ أترضى بما يفعله أخوك؟ لن يشفع لك أحد. سأقيدك وأحكم وثاقك حتى تذوقي طعم الجوع. عساك تثوبين إلى عقلك وتفعلين ما يأمرك به هذا العقل التافه، فتحافظي على ما في يديك من مال. هكذا ستقضين أياما ولن يفك أحد قيدك. أرجوك يا معاذ، أتوسل إليك أن تفك قيدي، فقد أدمى يدي وقدمي ويكاد الجوع يقضي علي. معذرة يا أختي، لا أقدر على إطلاق سراحك، فأنت تعرفين سطوة عدي وغلظته. أموافق أنت على ما فعله بي؟ لا أحد يجرؤ على فك قيودك، لا معاذ ولا غيره. إلا متى ما رضيت أنا. رجاء يا أخي، رجاء، فما عدت أحتمل. هل اتعظت الآن؟ سأطلقك على لا تعودي إلى الإسراف والتبذير وتبديد المال، بعد أن وجدت ألم الضيق والفقر، وقد أخفيت كل مالك وأبقيت لك هذه السرة فيها ما يقيم أودك لبعض الوقت. لكل حادث حديث. أنت انطلقي. ماذا فعلت يا رباب؟ هل تصدقت بالسرة؟ نعم، جاءتني سائلة فدفعتها لها وقلت هذه السرة لك، فقد نبني من الجوع ما لا أمنع بعده سائلا أبدا. لو يفطن بك عدي ليذهبن بروحك. فليفعل، ما عاد يعنيني شيء.
حقا ما بالطبع لا يتغير، ونحن على مكارم الأخلاق نشأنا وعليها نموت. ومكروب كشفت العار عنه بضربة صارم لما دعاني، وقلت له أتاك أتاك فانهض، شجاع حين ينهض غير واني. فما أنا عند هيجا كل يوم بمسلوب الفؤاد ولا جباني. يصافينا الكريم إذا التقينا، ويبغضني اللئيم إذا رآني. يا سائلي أين حل الجود والكرم؟ عندي بيان إذا طلابه قدموا. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه والحل والحرم. ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. كلتا يديه غياث عم نفعهما، يستوكفان ولا يعرهما عدم. سهل الخليقة لا تخشى بوادره، يزينه خصلتان الحلم والكرم. وقائلة أهلكت في الجود ما لنا، ونفسك حتى ضر نفسك جودها. فقلت دعيني، إنما تلك عادة، لكل كريم عادة يستعيدها. فلا الجود يفني المال قبل فنائه، ولا البخل في مال الشحيح يزيد. فلا تلتمس رزقا بعيش مقتر، لكل غد رزق يعود جديد. ألم تر أن الرزق غاد ورائح، وأن الذي أعطاك سوف يعيد. فإن الليل ليل قر، والريح يا موقد ريح سر. عسى يرى نارك من يمر، إن جلبت ضيفا فأنت حر. قدوري بصحراء منصوبة، وما ينبح الكلب أضيافيه. وإن لم أجد لنزيلي قرا، قطعت له بعض أطرافيه. أيا ابنة عبد الله وابنة مالك، ويا ابنة ذي البردين والفرس الورد، إذا ما صنعت الزاد فالتمسي له أكيلا، فإني لست آكله وحدي. أخا طارقا أو جار بيت، فإنني أخاف مذمات الأحاديث من بعدي. وإني لعبد الضيف ما دام ثاويا، وما في إلا تلك من شيمة العبد. أهل الإحسان. أهل الإحسان. أهل الإحسان. أداء ندى عمار.
عمار والصادق عمار. أهل الإحسان. هندسة الصوت حسام قدرية وفوزي شعبان.